لا بتلحق، لا ما بتلحق. لك ايش عم بصير؟ ابا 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 ابا. لا تجنني، ايش شو ابا ابا؟ قل لي ايش بدك؟ ابا ابا ابا. لك ايش هذا مصيف؟ العالم وين عم تركض؟ لك يا شباب، يا بتلحقوا يا ما بتلحقوا. تعال هون فهمني ايش عم يصير. في مكتب عم يشتري اراضي السوريين اللي بدها ترجع على البلد، وانت اذا بدها تبيع يا بتلحق يا ما بتلحق. لك برنس، حاجتنا غربة، خلينا نبيع هالاغراض وننزل على سوريا. ايه والله ملينا من هالغربة. بس عجب وين صاير المكتب؟ ايش نلحقه؟ بيع اغراضك وانزل على سوريا يا سيدي، هالمشروع ممتاز. ايه طبعا، هلا كل العالم عم تفكر تبيع اغراضها مشان تنزل على سوريا. يا سلام، امشي لهلا. يعطيك العافية معلم، نحن بدنا نبيع اغراض بيتنا مشان ننزل على سوريا. خيو من الاخر، نحن ما عاد نستحمل العيشة هون، بدنا ننزل. انزلوا. والله صار دمك خفيف، منيح جينا اخذنا اذنك. عم نقول لك بدنا نبيع الاغراض مشان ننزل على سوريا. لا تعيطوا لك. والله مو انا، هو هو. ايش اغراضكم؟ براد. براد بالباء ولا بالفاء؟